السلام عليكم احلى متابعين ديالي. المهم سمحوا لي بزاف ما نزلتيش معكم الطابله ديالي نهار العيد، ما باركتيش معكم العيد، راه عيد ظروف الصلاة من الويفي راه ما كانش عندي والمهم وساعتي مي ما نشرتوش نهار العيد هيدا بقيت معطلة. المهم سمحوا لي بزاف، انا قدمت معكم المقدمات ديالي الفيديو اللي غننشر معكم الايام هذه. ايوا هانتوما كتشوفوا معايا، وجدت هذا الرغيفات نهار العيد، ووجدت شوية د الحلوى، ووجدت المهم شاركت معكم الهوار ديالي اللي كتب الله عندي، فاش شاركت معكم. وبسم الله على بركة الله، انا نعجن شوية ديال الرغيفات. كاين واحد كيقلم، واحد كيقلم ملوي، اللي كيقلم سمان، حنايا بالشماليه كنقولوا لهم غير رغيفات. وانتم كتشوفوا معايا دابا خلطت معاكم العجين ديالي ان شاء الله، عند شوية د الملح، شوية د السكر، ايوا والماء، وعجنت وخلطت. المهم ايوا كما قلت لكم حباباتي داكشي اللي شاركت معكم. المهم عندي شوية الزبدة هنايا وشوية الزيت وذوبت. المهم ودلكت العجينة ديالي مزيان، عجنت العجين خفيف باش كيجيو الرغيفات ديالي راطبين وكيجيو مورقين تبارك الله وما شاء الله. المهم نتوما كتشوفوا كنحطها حقو فدلي كندلكو مزيان. ايوا ديك الساعة كنعمل له شوية الزبدة. سمحوا لي ما طولتش معكم الفيديو بزاف، راني ما طولتش عليكم. المهم كرستم ودابا ما بديتم طلقتم، ها نتوما كتشوفوا معايا. ودابا عن الرغيفه اللي نطلقها نعملها شوية الزبدة. المهم انا طيبتها، عملتها طيب. المهم انا كنعمل معكم غير لقطة خفيفة، اي سمحوا لي. المهم هانتوما كتشوفوا معايا، وملي كنقلب الرغيفه كنعمل واحدة في دار منا باش كيتحمر لي على الوجه ديالها كامل. شوف تبارك الله كيف تطلعوا، شوف هانتوما كتشوفوا معايا. هانتوما كتشوفوا كيفاش جاو تبارك الله، كيجيو واعرين صراحة الله. واخا زعما الزيت غالية ولا هادي، لازم يعمل غير شوية الزيت ويعمل شوية الزبدة فيها. ايوا المهم يعدل الرغيفات ديالو. المهم بقيتو دابا مع البريد الداتاي، ساليت الرغيفات ديالي. دابا غنلقم هذا البريد. كنطيب ديما كنطيب الماء بوحدم، والنعناع كنعملوه في البريق. المهم هانتوما كتشوفوا معايا كيحمقني صراحة الله النعناع يكون طري، والنعناع بالغارفه ديال البلاد ديالنا. المهم ومغروس على اليد تبارك الله. شحرت السكر وشحرت لاتاي، شحرت مزيان شحرتهم. ايوا ديك الساعة تكمي شحرت في البريق اخر، عندي شي مقرج كنطيب فيه الماء وكنلقى فيه وعاد كنزيد. المهم هانتوما كتشوفوا الكاس ديالي لاتاي كيفاش جاني كيعجبني اتاي خفيف، ما كيعجبنيش اتاي قاصح، كنعمل لاتاي بزاف ما عنديش معاه. المهم كل واحد وكيفاش كيعشق الكاس ديالو لاتاي. ايوا دابا شاركت الطابله ديالي معاكم، هانتوما كتشوفوا شاركت معاكم الفطور ديالي معاكم. عندي هنايا confiture، عسيله، شوية البغرير، الرغيفه ديالي شفتو منين نعدل شاركت معاكم، شوية الحلوى د الشوكولاط، شوية الحلوى د التمياط، ايوا وخبيزه د المقله. ايوا اللي عطا الله شاركت معاكم. هانتوما كتشوفوا معايا شحال ما نزلت الفيديو، راني توحشتكم وقلت راه نعدل اللي كتب الله معاكم. المهم هانتوما كتشوفوا معايا كلشي واضح معاكم، كلشي ان شاء الله. دابا ان شاء الله نشارك معكم فيديو للطبيعة ان شاء الله، نعدل شي فيديو في الجهة القصر الصغير في البلاد ديالنا. ايوا كما قلت لكم احباباتي ان شاء الله يا ربي يرحب بالصحة والراحة، وما تنساوليش ال like و abonner وتزيدوا تشجعوا.